السلام عليكم خوتي، عبدو ديزاد دوتش يحييكم من المانيا. رانا في واحد البلاصة فيها الدلالة خوتي، البلاصة هذه نموت عليها، خاطش علاش يديروا فيها بزاف بزاف الدلالة. المهم surtout في ال week-end، مدينة ريفيه صغيرة خوتي اللي تابعه لشتوتغارت. تحياتي لكم، راك تشوفوا كيفاش يزهيو الحانه هنايا. الدلالة تبدا هنايا، عباكم يديروا واحد العفايس يعني تحير الالمان هذوما سبحان الله. مانيش عارف يجيبوا لك سيارات هنا باش يديروا مثلا كيما نقولوا يديروا اشهار باش الناس تشوف وتصور السيارات. من بعد هنا الدخلة تاع الدلالة هاي اللي كلها هنايا كيما كنتو تشوفوا. هاد المدينة يعيطوا لها ايسلينغن خوتي، ماشي اسلينغن، ايسلينغن اللي تابعه شتوتغارت. هي مدينة صغيرة ريفيه calme بزاف، ويديروا فيها بزاف دلالة في ال week-end خوتي، يعني سوق بزاف حوايج قدم. ونحب was Rote. Wir müssen die nur wegbekommen. Echt 10 Cent. Ja, wir haben eine 10 Cent. Haben Sie eine Tüte? Wir hatten eine, jetzt ist ja aber, die sind alle weg. Ja, okay, vielleicht. Ja. هاي تبيع لي 1 سنت، 1 سنت تبيع لي هذه. Ja. Dass der nichts kaputt geht. Wo ist Manu? Wir haben es geschafft. 1 سنت سبحان الله. ما زالت هنا الناس تبيع بالسنت يا رب العالمين. ها كيما هذه، هاك تشوفوا الدراهم هذوما الحموره، 1 سنت 2 سنت، هذو كيما تاعنا بكري كانوا دورو 2 دورو. علاش مازالوا هاد الدراهم في الالمان ويكزيستيو؟ خاطش مازال كانت البركة، كي يكونوا هاد الدراهم يكونوا البركة. وراهي حنا 2 دورو 100 فراك تاع بكري. هاد الكاس بعته لي 10 سنت، وقلت لها معليش ما نديش 10 سنت، 10 سنت نديه 20 سنت، نزدت لها انا 10 سنت من عندي. و normalement على كل حال نلقاوهم باطل هاد الكيسان، mais شوفوا كيفاش 10 سنت c'est rien، ما والو والو. ما تعرفوا باللي كل شيء باطل يا مواطن. هنا في الالمان يقول لك بالسنت يجي المليون، صح؟ هاد السنت اللي كنت تشوفوا فيها هنايا يجيك المليون. يعرفوا يعيشوا، يعرفوا يخدموا، البركة هنا jamais تطيح en panne في الالمان، jamais. انت روح تلقى عفايس رخاص، عفايس اللي من داك تلقاهم كاع ماشي ما تشريهمش كاع ايتيكي، الناس تصدق يا سبحان الله. عجائبي صح. In die Welt เดี๋ยวนี้ไหมเนี่ยปะกะห้วยมันใหญ่กว่าไป Ja, die ist ja gleich wie die eine. Ja. Lassen Sie mir mal die Marke sehen. Das sind alles Markenhosen. Sarah. Ja. Eins ist 3,50 Euro. المهم من داك نخطف عفسه شابه هكذا تعجبني، نخطفها نديها normal. نشوفوا هذا ثاني واش عندهم هذوما هنايا. Alles verkauft. Leider noch nicht alles. Darauf warte ich noch. Alles gut. Sehr schön. Ciao, viel Spaß. Dankeschön ebenso. هامليك الريدوات شحال كاين. واش كاين هنا تاني؟ تقدر بالخرده تعيش، ماشي خرده يقولوا لها خرده، حنا هكذاك برك تجي من الفم لا غالب، بصح تقدر بهاد العفايس تعيش برك، تشري كلش رخيص. les cadres ما شاء الله، شوفوا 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 هاهم لك les cadres، بسم الله ما شاء الله. راح تلقى المسلمين هنا يبيعوا، شتو غير بهاد الديكور هذايا تشبح دارك. Aber jetzt noch mal die Hälfte davon verkaufen wir ungefähr. الفيلوات تاع الدراري صغار. نتبعها بزاف دلالة انا خاوتي، نشوف الانترنت نكتب Flohmarkt نتبعها وين تكون نروح. من داك تخطف عفسه كيما قلت لكم، لا غير سليمة. ها الريحة دايرة حالها، ريحه originale بكل انواع الريحة. لا صافي plaisir. كاش حاجة ما تلقاهاش هنايا. تحياتي للناس اللي يقولوا لنا باللي عبدو ديرنا بزاف فيديوهات تاع دلالة، وراني هنا دائما خاوتي وين تكون دلالة من داك نقدر روحي انايا كاش عفايس، ومنها كيما نقولوا نفيدكم تانيك ونوري لكم تستمتعوا معايا في الدلالة هنا في الالمان. راكم تشوفوا هنا السوايع تاع بكري، كلش الرخيدهاش الرخيدهاش الرخيدهاش. هاي لك هنايا. المهم الو ناس غير تضحك. المهم نخرجوا خاوتي. كملنا معكم عبد الزادوتشي، يحييكم من المانيا. هذه هي الخرجه تاعها من هنايا. ان شاء الله الفيديو هذا يكون عجبكم، تلاقوا في الدلالة ان شاء الله المرة الجاية، كاش دلالة جديدة ولا في كاش فيديو جديد خاوتي. وين ما تكون دلالة ندير فيديو ماشي مشكل، normal خاوتي. والسلام عليكم في المرة المقبلة ان شاء الله، باش الفيديو ما يطولناش. كما فهمتكم وقلت لكم باللي راني في واحد البلاصة يعيطوا لها ايسلينغن خاوتي، ماشي اسلينغن، ايسلينغن اللي تبع الولاية شتوتغارت. هذه هي. والله يحفظكم خاوتي، والسلام عليكم في المرة المقبلة إن شاء الله. يحبس لك سبحان الله، يشوفك من البعيد يحبس لك. عندهم واحد الاحترام تاع السياقة هنايا ما تقدرش تصور كاع يعني. شو يستناك بورتو ما تقطعش من يستناك. هذا ما كان ويا تشاو.